كل شيء بوقته حلو. كان في بيت شعر رائع يقول: يأتي بها الله وإن كانت مخبأة، فالصبر باب لها والفاتح الله. لا تستعجل على شيء، قد ما كنت محروق وبدك اللي ببالك يصير لا تستعجل عليه. الله تعالى قال لسيدنا موسى: ثم جئت على قدر يا موسى. وقال في آية أخرى للمؤمنين: ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. أمر الله نافذ، وأحلى توقيت رب العالمين. دلالة ذلك أنك بعد فترة راح تقول: يا ربي لك الحمد أنك ما استجبت. لذلك الله تعالى يعلم أن هذا الأمر في هذا التوقيت شر لك ولو كنت تستعجله. لذلك قال: ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان